وكيقريوك اللغة الاسبانية فابور. تتغدى فابور. جينا ندير لكم في هذا الفيديو بعنوان: عندك تاكل ما عندكش تاكل، عندك تنعس ما عندكش تنعس. غادي نشرحوا لكم الجمعيات ديال اللي كاينين في اسبانيا اللي كيعاونوا الناس، واكلين شاربين ناعسين، كيقراو، transport فابور، كلشي فابور. ببلاش. شنو كتحتاج؟ الصبر. والمعقول. السلام عليكم اخوان. خويا سعيد، واش هذه هي الجمعية اللي قلتي لنا البارح تيشدوا الحراقه، تيوكلوهم ويشربوهم وتيقريوهم اللغه؟ ما كاينش غير جمعية وحده، كاين بزاف الجمعيات، ماشي غير في اسبانيا، راهم كاينين في اوروبا. واحد غادي نشرحوا لكم حنا، نقول لكم فين تمشيو، شنو ديروا، غتبوانتي يديروك في la liste، يديروا معاك، يسولوك، كيجيبوا لك مترجم، شنو محتاج نيشان ولا ما محتاجش نيشان. حنا كنعطيكم مثال، هذه Cruz Roja، الهلال الاحمر، Croix-Rouge، Cruz Roja، باش يعطيوك شهادة السكنه. باش ما نكذبش عليكم ونقول لكم حكا روحوا يتعاملوا معاكم في كل اي جمعية جيت شداتك وسكنت معاهم، سكنوك سواء في ال centre ولا في ال piso ديالك، كتهضر معاهم، كيتعاملوا معاك، كيعطيو له، كيديروا له شهادة السكنة. خصو يسكن. خصو يسكن. لحقاش هي اصلا قانونيه، لا سكنو قانونية. خاص يعطيك ما شهادة يقدرش يعطيك السكن. من غير اللي كنا هضرنا عليها، اللي كنت قلت لك ديال بيت الثقافه، كيقول لك جيب لي شي adresse، هادو كيديروا معاك واحد الاجراء اخر باش كدي شهادة السكنة. بصح الجمعيات هنايا à part شهادة السكنة عن طريق الاولوية، وشنو هي؟ هي تلقى فين تنعس، ينعسوك. ما كنقول لكمش هذه، كاين جمعيات اخرين يعني كتنوض مع الصباح، كتمشي دير دوش فابور، كتمشي تفطر فابور، كتمشي وكيقريوك اللغة الاسبانية فابور. موراها وشنو كدير؟ كتمشي تتغدى فابور. محتاج نمشي مثلا نمشي للقنصليه ولا نمشي نمشي هما تتكلفوك بكل شيء. يتكلفوا بكل شيء، يوصلك بالطوموبيلات كما كتشوفوا، ها هما السيارات غير مشتين. ماشي غير هادو كنقول لك، ولا كان شي جمعية اللي ما عندهمش السيارات ولا ماشي disponible، يعطيوك يشريو لك ال billet. ticket. فابور حتى هو. تا هو فابور. حتى هو فابور، كلشي تا فابور. هو واعر ظريفين هاد السكن. الخوت، ما كنقولكمش اي واحد جا فيه الساعة direct، كيشوفوا شكون اللي يستاهل، وعلى حساب la liste وعلى حساب انت فين راك. سعيد خويا، تيسبقوا شي على شي، تيشوفوا اللي محتاج يقدروا يسبقوا. كاين بعض المرات حيت هما من كيجيو كيجلس مع واحد trabajador social، كيدير معاه واحد ال entrevista، واحد المقابله. مقابلة، اي كاين. حراك واخا ما يهضرش اسبانيوليه كيجيب يجيب له له مترجم ولا مترجمة وكيشوف الظروف ديالو. كاين بعض الدراري كتكون عندهم ظروف خاصه، كيكون بان نقي بزاف في الحالة ديالو وماشي ديال التكرفيس. من كيشوف طارق مثلا، يشوفك انت انسان ماشي ديال التكرفيس، كان عندي ربح هذا غادي نستنى منه من بعد، الا قريتو الاسبانيوليه وسكنتو وكذا، هاد السيد غادي يعتمد على راسو، من بعد المجتمع الاسباني غادي يستافد منه. كاين انا الدراري عاودوا لينا، قال لك المخزن تيجي يوقف عليهم هنا، ساكن هنا، وتيمشي يدير المشاكل برا، تيولي يجي لا، الكوارديه. الحمد لله. تيحقدهم. الذكرى الاخوة، ما كاينينش غير المغاربة هنا، كاينين المغاربه، التوانسة، الجزائرية، latinos تا هما. latinos. بنادم اللي تيجي فين يحط الراس ويقلب على راسو، البديه هي اللي صعيبه. الا كانت عندك اللغة تحل بزاف مشاكل، ما غاديش ينصب عليك بنادم، بلا ما تحتاج دي معاك اللي ترجم وتخلص، وراك عارف كاين اللي خصك ضروري تخلصوا. باش نمشي نترجم لك تخلصوا. بارك. اه. باش تخلص. الطالياني يقول لك نمشي معاك، ما يقولكش فلوس، هاد الفلوس نمشي معاك يقضي معاك في سبيل الله ولا ما يقضيش حنا معاك. اغلب الحوايج بالفلوس. عندك الفلوس تاكل، ما عندكش الفلوس حنا شوفوا الخوت. اخبار براسك. خويا سعيد، بغيتك تقول لي الاسماء، السميات ديال الجمعيات، الدراري اللي طايحين هنا في اسبانيا وساكن شفتهم تيقطعوا القلب، لا ماكله لا دوش، مكرفسين، باش يمشيو يدبروا على راسهم. بدا لي يقول لي الاسماء. كاين هاد Cruz Roja. كاين زيد. Cruz Roja، Cruz زيد. Roja غادي تجي تسكنك، وهذه راه انا جيعان ما عندي ما ناكل. مثلاً في مورسيا دابا. مورسيا، طايح في مورسيا أنا ولا جيعان. الميريا ولا كاينه في اسبانيا كاملة. كاينه في إسبانيا وقيت كاملة. الغدا ما عندي ما ناكل، باش ما نمشيش نبقى نطلب في الزنقة، بغيت نجي الغدا ناكل. والعشاء. ونمشي حتى تما تمشي معاش الغدا، تدوش معاش الغدا. وتمشي الغدا مع 12. 12، 12 ونص. العشاء. يعني كيعطيو شي ساعة ديال الفطور. اوكي، العشاء. العشاء مع 6 ونص حتى ل 8 تقريباً. سميتهم قول لي. مثلا خويا طارق، رانا هنايا في مورسيا. مورسيا، دروك. نهضروا حتى على واحد مورسيا. ما يموت بالجوع. حتى واحد ما يموت بالجوع. كاين واحد حاجة سميتها comedor social، المطعم الاجتماعي. عندك تاكل ما عندكش تاكل. هنايا في اسبانيا كاين مطعم اجتماعي. شتي لا مشيت اخويا طارق ودخلت، تحية للدراري في ال comedor ديال تحية مورسيا، راك للدراري عارفونا كاملين، كاملين. الرجال. تمشي direct اخويا طارق تقول لها necesito comer، ولا اي دراري راه كلشي عرب تما، تمشي تقول له خويا راني بغيت نقول هنا كلها، تمشي دير لها هي هكا بالاشاره، ماشي ضروري كاع تهضر، دير لها هي هكا ما فيا ما هي بالاشارة، تقول لك زيد دخل. ومن بعد يديروا له واحد la carte. الحاجة وشنو غادي يربح؟ غادي يربح ياكل. prueba. وال prueba ديك la carte هذيك بلي راه كاين في اسبانيا، قبل ما يدير شهادة السكنة وهذه راه بدا يدير البروفات ديالو هنا، ويمشي واكل شارب، ومن بعد يدبروا عليه فين يبات في ال albergue. كاين واحد حاجة ال albergue هو بحال hostel، hostel فيه بلايص بزاف. وكيعطوك مثلا سيمانه، جوج، ثلاثه، كاين اللي كيوصل لها حتى 6 شهور، à part هاد الجمعيات اللي هضرنا عليهم. هذه كيفاش زعما تحط الراس، يلاه هو دبر على يعني راسك بلا تاكل هنا، تنعس هنا، بين ما دبرتي بلا ما على دبرت راسك. على راسك. وهادشي ما كاينش غير في مورسيا، راه كاين تقريبا بزاف بلايص. يعني بنادم يكتب غير comedor، شد GPS ديالك في اي بلاصة راك في اسبانيا، ما لاقي ما تاكل وباغي dépanner، تدبر راسك وهادي، كتب comedor social، غادي تعطيك اقرب comedor social وغادي تمشي له وغادي ياكل ويشرب اخويا طارق. في راسك اخي سعيد، انا كنت حارق هنا في اسبانيا، ما كانش لا فيسبوك لا يوتيوب لا تيك توك. معلومة لا كانت. معلومة ما كانش. قايل تمشي تسول شي واحد، تيقول لك انا ما عارفش، وهو يقدر يكون عارف. عارف وما يقولش. عارف، تقدر يكون هو تيمشي، ما تنعممش وما يديكش، وما كاينش اللي يقول لك هذه المعلومة هذه. علاش؟ تيقول لها جي غيجيو عربه وغادي تحرق القنت. يعني راه خوك مسلم اصاحبي، ناعس في الزنقة اصاحبي، هادشي راه تيكحل. وراه الحمد لله اليوم الدراري كيبارطاجيو، واخا هكا كاين المعلومات. الحمد كاين لله. معلومات. تنهضر على ال période ديالي انا الوقت باش كانت كنت مزيانة انايا بزاف. ما كان ولا باقي هاد الناس تليفونات. اليوم أخويا كاينين طارق، كاينين باقي ما تسولوا يبغوش يقول لك ما معلومات عرفت. بارطاجاو وداك الشيء. ما يبغيش. دابا غيدخلوا هذا الفيديو هذا غادي نحطوه، واي واحد عارف شي معلومة فيد خوتك وعطيهم العنوان باش يمشي بنادم يديباني راسو. تيحل الله، الله يسهل عليكم والله يسهل على السلام الجميع. عليكم. كما قلنا لكم الخوت، راه ما كاينش هاد الجمعية سوتني، كاين مثلا كاريتاس، سيبايم، اكسم، سيار، كاين بزاف ديال الجمعيات، ومثلا كاين شي مدن جمعيات فيهم هاد هادو. الجمعية وما فيهش الاخرى. هادو ما وهادو السميات بحال l'assurance. شوف اقرب وحده ما عاونتكش هذه تعاونك الاخرى. خويا طارق، اخر كلمة قبل ما تمشي. الله يسهل على الجميع. امين. نقول لكم الله يدير شي تاويل. امين يا رب.